من الجامع. يعني يصعد وياك؟ يصعد وياي. اسأله، اريد اسألك سؤال ديني. ايه. اسأله. إيه. يقعد يمك؟ يقعد يمي. يقعد يمك، قل له شيخنا سايق. ايه. ووقفني وحاشاني، بس قل له هو يعني بالدين هذا، بس هو ما يصلي. إيه. عرق يرقع. خوش. منكر. ايه. قل له الرسول هاجر هو واثنين وياه. زين. هو وابو بكر وأريق بدليل الصحراء مالهم، مو؟ قل له اجت قريش للغار، جابوا دليل وصلهم لهذا المكان، لقوا نسيج العنكبوت ولقوا الحمامة. حمامة. مو صحيح؟ نعم. قالوا ماكو هنا. النبي وابو بكر بالغار، أريقب والبعيرة وين راحوا؟ هو مو دليل. انت شايل هم هاي السالفة؟ ايه، هو مو قل له، مو ادري اشوفه انت مو يصلي. ايه. قل له صعد وياي قواد هيك قال لي. ايه. النبي هاجر هو واثنين وياه، أريقب إيه. وابو بكر دليل الصحراء مالهم. زين. أريقب. زين. النبي وابو بكر بالغار. زين. أريقب والبعيرة وين راحوا؟ جزاك الله فره ويرجع. ما اخذنا فره، مو صحراء، مو اجوا هسه تباوع، هسه انت ما تشوف ذاك الكيس؟ ايه. صحراء شوله. ناس شو تقول؟ تقول ما اجى على بعيره، زين النبي من طب الحمزة تلقاه، اجى على بعيره لو جاب تاكسي غير على البعيرة جاب. لا اكيد بالبعير ولا التاكسي الطبيعي. قل له هذا سالني هذا السؤال، اذا جاوبك ايه. انضرب بهاي الشحر. لا محشوم، راح اجيب لك الجواب وانا خاورك. زين؟ ايه. هسه يقول لك قدره الهيه راح وهيك، زين راح عافهم وراح، مو هو بالصحراء. زين النبي من يراد يطلع شنو خابره؟ قال له تعال نريد نطلع.